بسم الله الرحمن الرحيم. ننقل لكم نهائيات بطولة أكاديمية ASP عقد للبلياردو والسنوكر، مقرها شارع الجامعة، عمارة سمارت باي، الطابق الخامس. نهائيات 8 ball. معانا على الهواء اخونا ابو العبد اليازوري، حياك الله ابو العبد، يسعد مساك. معانا مدير النادي واخونا وحبيبنا ابو الزوز زياد ابو ليث، الله يعطيك الصحة. معانا الشيف الروح تبع النادي تبع الأكاديمية مصطفى ابو سام، الله يوصل مساك حبيبي يا غالي، يرضى عليك. حسن الفقي بيلعب مع ابو احمد. فادي طنيف الصمادي، ابو العبد الصمادي، كثير منظمين محامينا باسل الصفدي، الله يسعد مساك وجهودك مشكورة ويعطيك العافية حبيبي يا كابتن. شوي مبروك كابتن بلال خشاد، الف مبروك فوزه على معاذ عبد القادر، يعطيك العافية كابتن، بالتوفيق ان شاء الله، يسعد مساك. تسلم حبيبي، يسعد مساك. الشيخ اربد وكبيرها، مش داعي اذكر اسمه لانه الكل بيعرفه لحاله يعني. حبيبي عمو ابو العبد، عم علاء، الله يسعد مساك حبيبي. زياد العبادي الشعب. ابو العبد تايسون مع محمد غالب. زور حبيب الشعب مع محمد غالب. كابتن فراس العراقي. لا العراقيين، العراقيين وين مجرم؟ سامي؟ سامي هذا رجع العراقيين. ناري، يلا دقيقة. محمد عيسى مع اللاعب فراس العراقي. سامي الله يسعد مساك، برقاوي يعطيك العافية، أحلى شباب حبيبي، يرضى عليك. الله حبيبي الله يرضى عليك. محمد عيسى مع اللاعب فراس. لاعب محمد عيسى. رجاج الكابتن وشوف الشباب، حط لمحمد واحدة كمان هون. حسون، مبروك حسن. فيش داعي اعرف مين، لانه بس شافوك عرفوا مين انت. ولك انت كبير. الله يرضى، الله يطول عمرك، الله يرضى عليك، طول عمرك. الله يرضى عليك. فارس الصفدي. دباس. احلى دباس. ابو العبد الكبير. حبيبي يا كويس، أبو منور العبد. فيسبوك. الله يرضى عليك. العبد. هاي كابتن الشباب. ايه هذا زيد خفان هون. هلا هلا بيبو. دكتور فادي طبيب، يعطيك العافية. دكتور محمد الطولان ضيفنا من اربد، الله يعطيك العافية حبيبي غالي يسعد قلبك. هلا فيش داعي اعرف هون لانه كلكم طوال، بس شفتوا الصورة عرفتوا مين هو. كبير اربد حبيبنا عم مراد، يعطيك العافية. نجم المستقبل في لعبة البلياردو، احلى جديفات، يعطيك العافية عم. شوف ماضي اربد. شارع الجامعة الأردنية، عمارة سمارت باي، بعد مختار مول ب 300 متر باتجاه وزارة الزراعة. معنا. ايش؟ إذا خش الدور الأول ما جاش بدفع. لا. حسام وين؟ ما سمعوا خبر. مش وسام الدور الثاني ولا الدور الأول؟ وسام. حبيبي حبيبي، احلى حسام، على راسي عم حسام، يعطيك العافية. وحش ابو العبد. نرجع ناخذ لفة عند الشباب. الو رن علي بقول لي هذول حبتين مش واحدة. قلت له بعرف، ما هو عشان ما تقول تسويش واحدة وتسوي الثانية، نحاول نسوي الثنتين مع بعض. قال لي هيك شفتات على الاكيد، يعني الاولى كان في احتمال الشفتات. قلت له لا عادي ما في مشكلة، ثنتين المهم يزبط الموضوع. قال لي عليها شيء، قلت له هاي حاجة صغيرة. يعني اذا انت كمان ما شو اسمه رنيت عليه ما ردتش عليه، كلمنا عليه اذا بدك عادي. بس ما هو خبر، يعني بكره على اكيد. بس ما يكونش اكثر من هيك زي السيارة الماضية. قلت له اي واحد وهي. مين؟ شعوش بطبش ما بلعب. ما بطبش معك. السلام. عليك. قول له اسمع، قول له ما يجيش، قول له خسران خلاص خسروه، قول له ما يجي، ما في داعي يجي، ما في داعي يجي. بلشت على الطاولة 12 دقيقة. لا ما مش شغلك، انا بقرر. بخسر لك اياه. اسمع، قول له خلاص لا تيجي، قول له لا تيجي، خلاص خلاص. عاد مش حق عمار، حقي انا، ما تدخلش لو سمحت. خسر لي اياه. يا ريت يا ريت. قول له خلاص خسروك. ابو عيسى حبيب الشعب، ابو عيسى يعطيك العافية. شو النتيجة؟ 9 لا ما في buy two. باسل في buy two، في فاصل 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 كوجي سمونا. عنده مكانك. حسب ايش بكتب. هي نفس ما شت. مين؟ وين؟ ايه؟ شلونك حبيبي؟ الله عليك. جيم كابتن ابو صقر عطوفة رئيس الاتحاد الاردني بالسكر، الله يسعد مساك يا سيدي، نورت، حياك الله يا صقر، الله يعطيك الصحة. شكرا. ابو عدي الله يسعد مساك. وين باسل؟ حلو. game فاصل. مبروك يا شمس، هذا الغالب تايسون. حسن حسن حسن، اخبروا اخبروا انه يصير والله العظيم القهوة والاكل اللي اكله في دبي من وراي طلع حبيبك والله. بغض النظر يعني. عرضك ثاني. مبروك الصمادي، مبروك محمد الصمادي، مبروك كابتن فوز صمادي، مبروك. اخونا وحبيبنا والخال. الخال يعني لما تحكي الخال يعني وادي خال الذئاب. والد والله خال والد. وادي الذئاب. وانا خال خال والله عم قبل الوالد معناته. اخو الام عدل. يسعد قلبك. اخر لعبتين لاعب.